مجدي. أبو. بالله احكي لنا حكاية صارت لك هنا في الغربة مع بنيه. مع بنية. ايه. ولا نتذكر حكاية مع بنيه منه مرة سيدي مشيت بحذا طفله استدعتني، مشيت بحذاها رقدت إيه. انا وياها سيدي، فهمتني، شيخنا شربنا تكيفنا عملنا امور كلها صح. ايه. بعد سيدي بعد ما رقدت واحد فزت على الصباح عشيك نقص زبو ما نقاش لك هذا علاش؟ قعدت نتلوج عليهم تحت السرير وزبي نسال في زبي وين كرارس، قال لي والله ما ندري عليهم كنت راقد تعبان بالنيك. لوشت يا زبي قجيتني قالت لي فاش تلوج في داري تحت السرير، قلت لها لوج على كرارس. يطيحوا لي. حواليا تعبوا apparemment. قالت لي ليه راني فكيت رينا. ايش تبقى تبيس بيهم؟ ولا ليه هذاك باش تلعبهم اكل pétanque اكل فهمتني، الكرة الحديدية. قالت لي راني ما لقيتش نتبيس بهم لحد صغار في بالك انت كبار هيك هو عاد سيدي. قلت لها كيف باش ترجعهم؟ قالت لي هذوما رهينة حتى لين فهمتي باش ترجع بعد في الليل. يا زين. وقالت لي جيب معاك 250 اورو. c'est bon جبت لها 250 اورو. الكرسي ب 125 اورو. لا لا المشكلة فيش فهمتني كرارزي ونعرفهم اكيد طاحوا في ساعة panne كلمتني قالت لي الجهاز نتاعك يا زلمة.